السلام عليكم، مساء الخير عليكم. معكم كالعادة أخوكم طاهر الماصو، العمل وال travail والخدمة. يا شباب، اليوم راح نهضروا لكم على les disques. هنا نشوف بزاف التعليقات ونشوف الناس اللي راهم يخدموا في ال rectifié الزاوية 45، شغل راهم حاطين رواحهم ما كانش اللي يقدر يخدمها ولا مانيش عارف. راه يسهل خاص 45 خاوتي، عنده disque، même support هو عندي انا نستعمل به. بصح انا نقول لكم اللي عنده la main، اللي تعود يدو تسمى مليحه، راهو يقدر يخدم ال 45 بلاش يدير support هذاك اللي راهم يروجوا له في الفيسبوك واليوتيوب، وهذاك يروجوا له انك تقدر تخدم الزاوية 45 خارقه. هذاك راهو publicité فقط. اما الانسان يعود عنده la main تاعو صحيحه، راهو يشري disque. كاين disque هذا الاخضر، ها كاين جي جديد اخاوتي. هذا هو ال disque اللي يخدم 45. ها هذا اللي دايرينو publicité، يقص القزاز ويخدموا به القزاز. هذا نخدموا به بورسولان ونخدموا به 45. هذا هاني قاعد نخدم به انا 45 ونخدموا به بورسولان، ما يشقفش ال faïence، ما يخرجش ال faïence مشقف، يخرج ليكم. ما كانش عندي les copains من هي باش نزيد نروح، والله ماني قادر. Même الضوء ما كانش، éclairage ناقص شويه. ما يخرجش، هذا يقص مليح ويخدم ال 45. بصح عنده هنا برك، هاك تشوفوا الوحدة تاع tronçonneuse لاصقه فيها. الوحدة تاع tronçonneuse كانت لاصقه، هذه بلاصة اللي عنده فيها ضيقه برك، انها كي تلصقوا في ال tronçonneuse، ها سمعتوها كيف طرشق، ها يجي قد قد، فهمتوني؟ هذا تخدموا به كي تقصوا 45 تاعكم بهذا، عاودوا ليميوها، بونسيوها بال papier verre، بونسيها بال papier verre. Papier verre، ها شري papier verre هذا اللي يجي في ال support، هذا اللي يركب في ال tronçonneuse، هذا ها اصبر شوي. هذا اللي يركب فيه même هنا ال boulon هذا ما يقعدش، même ال boulon هذا، ال boulon هذا نحيوه باش تجيو تركبوا ال support هذا، نحيو ال boulon هذا. ها هذا هو ال support اللي نركبو فيه، يجي papier verre، يجي scotch، ها يركب scotch ساهل ويجي ما شاء الله، وتليميوها وتخرج الحبة d'origine. انا ها ال papier verre عندي، ها كان كاين نخدم، ها ال papier verre عندي، نشري بزاف الايدي، الحبة 3000 ولا ماهوش غالي، وانما انسان كيخدم يطلب حقه، مش راكي قاعد. Même disque هذا راهو غالي، ال disque هذا راهو غالي بزاف. انا شريته في باتنا ب 150 وما لقيتوش، بعثوه لي من قسنطينه، شراه جمال خويا ب 170. تسمى راهو كل ما على باليش انا كدا راهو يدير، mais انا حسبوه لي ب 150. هاو عندي، ما عندي حتى réserve، انا هنا دومونديت ال réserve باش ما نقعدش نحوس عليه. اشريوه وخدموا به 45، بصح اطلب حقك، مش كيما كان اشري disque 150 45 تخدمها من عندك، لا، كي تخدم اطلب حقك خويا. وزيدو نهضروا على la pâte de joint. خلصنا من disque، خلصنا من 45، ال papier verre نحكوا. دوك نجيب لكم حبه، كاينه حبه انا واجدة normalement، هاي مازال ما ركبتهاش، voilà هاي عندي حبه انا خادمها مازال ما ركبتهاش. هاي 45 يا شباب، ها هاي 45 بال disque هذاك تخدمها. ها راك تشوف فيها، ها بال disque هذاك تخدمها، même كي تضربها papier verre تولي هنا رطبه، ما توليش ماضيه، تجي هنا رطبه وتجي ما شاء الله. هاي 45 زي تجي راهي ساهله خلاص، ماشي حاجه. تقدروا تخدموا لافابوات اللي راهم يخدموا فيهم، تقدروا تخدموا كلش، اي حاجة تقدروا تصلحوها. نزيدو نهضروا على pâte de joint. كاينه كابابلانكو، هذه بودر، هذه كابابلانكو، كاينه هذه بيما، كابابلانكو بيما. دوكا حنا مثلا كيما عندنا نخدموا في بلايص ما على باليش انا، piscine، حمام كيما هذا اللي نخدم فيه انا، douche، toilette، كوزينه، وين كاين الماء راه مستحسن ما نخدموش بهادو، من المستحسن ما نخدموش بهادو. هي كاينه la pâte de joint هذه، صدقوني انا اليوم هاي عندي قهوة في الكاسه، صدقوني اليوم حيرتني الشركة هذه، والله لا الشركة هذه. هذا احسن pâte de joint للحمامات و la piscine، دوش، مرحاض اكرمكم الله، كوزينه، même دار complet مليحة هذه. وانما كي ديرها في الدوش وكوزينه هذه غالية، ماشي كيما هذوك، هذوك يديروا 60000 70000 80000، ماشي غاليين. هذه غالية، هذه دير 500 واش 580 الله العالم. ولا انا عيطت لهم البارح من الجزائر، درت la commande تاعها من الجزائر، وصلتني اليوم. صدقوني شركة يعني نحييهم ونرفع لهم القبعه، ناس يعودوا sérieux ويخدموا، شباب صغار. عيطت لهم البارح في الليل، درت la commande تاعي. الصباح كاع راهو عندي هنا، عيطوا لي جوايه الوحده، قالوا لي وين راك في باتنا نجيوك. هذه هي اللي نخدموا بها الحمامات ونخدموا بها الدوش، نخدموا بها الطواليت. هي غالية بصح راهي الانسان يخدم بها ما يندمش. كي تخدم بها راك ما تندمش. انت راح تخسر على دار الدوش ولا حمام، تخسر عليه صوارد، ومن بعد دير la pâte de joint يولي يفسدها لك. ولا هاني demandé ت، انا demandé تها gris. ها هنا الحمام demandé تها gris، هاي جاتني gris. ها هاي جاتني gris هنا. ما مخدمهم، قالوا لي راح نديرو تاع كيلو من انا ما احتاجش بزاف، انا عندي لا غير حمام وهذاك. demandé ت 2 كيلو، non، demandé ت كيلو، mais عندهم غير هذه تاع 2 كيلو. شوفوا كيف تجي préparée قاضيه حاجه. ها هذا من بعد نزيدوها، انا درت لكم عليها فيديو كانت تخدم. هذا من بعد نزيدوه. هذه يعني احسن pâte de joint في الجزائر. وكنا نخدموا بتاع l'Espagne ديال 800، وخدمنا بتاع الطليان ديال مليون، خدمنا بتاع تجي من الخارج ديال 1200. هذه راهي تسمى par rapport تاع الخارج راهي في السومه راهي معقوله، بصح راهي خدمة تاعها راهي كي نقول لك حديد، ما تزيد لك حتى الصح في السيراميك تاعك. كي تخدمها صحيحه صحيحه، لو كان ما ت nettoyer هاش، مثال تفوت ربع ساعه، تفوت نص ساعة ولا ما ت nettoyer هاش، تلصق لك حتى فوق ال carreau، تلصق حتى فوق القزاز. حاجة مليحه، حاجة ما شاء الله، حاجة fort. زيد مواليها خدامه، نرفع لهم القبعة وربي يبارك فيهم. واللي يحب ي demander منها هذه نقول لهم ابو ياسر برك، سمعتوا؟ عيطوا لهم قولوا لهم رانا من طرف ابو ياسر، درك يتهلاو فيكم ويوصلوها لكم وين ما تكونوا. وما تنساوش يا شباب ادعمونا برك بربي ان شاء الله. دوك نعاودوا نديروا لكم فيديو ال 45. اللي حاب يفهم حاجة على ال 45 خليوها لنا في التعليقات، نشوف واش تطلبوا ونخدم لكم فيديو باذن الله على ال 45، على اي حاجة نخدموا لكم فيديو على الحمام هذا. ربي ان شاء الله في طريق الانجاز، كي نخلصوا الخدمة تاعو راح نلقوه في الصفحه. وما تنساوش j'aime و commentaire، partagez. سلام.